بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. في فيديو النهاردة ان شاء الله هننفذ مع بعض سليبر كروشيه بغرزة مجسمة. شكله حلو جدا والغرزة سهلة جدا في شغلها. الغرزة هنا تكرار لسطر واحد بس، يعني السليبر سهل جدا وبسيط. بنزينه من على الجنب بفيونكة، شكلها جميل وبتديله شكل حلو جدا وسهلة وبسيطة. ان شاء الله الفيديو الجاي هنزلك فيديو الفيونكة. ده كده شكل السليبر وده كده شكله من تحت. الشغل فيه سهل وبسيط وبيخلص معانا بسرعة. المقاس اللي اشتغلته معاكي في الفيديو يلبس مقاس 36 37 وممكن يلبس لحد مقاس 38. اشتغلت بخيط هيمالايا افريداي وبإبرة مقاس 2.5 القلم. كمية الخيط اللي أخدها في الفردتين أخد مني 80 جرام من الخيط، وطبعا كمية الخيط هتختلف حسب المقاس وحسب الخيط اللي هتشتغلي بيه. لو حبيتي تكبري المقاس فانه ان شاء الله واحنا شغالين مع بعض في الفيديو هقولك الخطوات، الا لو حبيتي تكبري المقاس او تصغري المقاس بتعمليها. وكمان ممكن تشتغلي بنفس سمك الخيط اللي هو خيط هيمالايا افريداي او نفس السمك بس بإبرة مقاس 3، فبيكبر معاكي المقاس ويلبس لحد مقاس 41. واحنا كده كده في اللبس السليبر بياخد وضع الرجل وبيكبر معانا حاجة بسيطة. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ السليبر. وقبل ما نبدأ لو انتي لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي رأيك ايه في الشرح. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر الأول بدايته بترتفعي سلسلتين، 1 2، ودول سلسلتين ارتفاع مش بيتحسبوا معانا عمود. بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة وتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة. تشتغلي 13 عمود بلفة. كده عمود 2 3. بتقربي الأعمدة كده جنب بعض وبتكمليهم 13 عمود بلفة. أنا كده كملتهم 13 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. يبقى احنا عندنا السطر الأول ارتفاع سلسلتين و13 عمود بلفة. هتقفلي بمنزلقة على أول عمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وتنزلي كده تحت اللفتين بتوع أول عمود، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. تمام، يبقى كده السطر الأول عندنا يعتبر فيه 13 عمود بلفة. بعد كده بتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع بنشتغلهم عشان يتداروا معانا ورا الشغل وميبقاش عندنا ارتفاع السلاسل باين بتوع العمود. تمام، عندنا هنا 13 عمود. هتشتغلي على كل عمود عمودين، على أول عمود عمودين، يعني بنزود. وعلى التاني عمودين، 1 2. وبتكرري بنفس الطريقة على كل عمود بتشتغلي عمودين. آخر السطر بعد ما اشتغلتي آخر عمودين هتقفلي بمنزلقة على أول عمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وتدخلي كده تقفلي بمنزلقة وتدخلي الإبرة كده تحت لفتين العمود وتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. قفلنا كده على أول عمود. تمام، احنا في السطر التاني عندنا السطر عبارة عن ارتفاع سلسلتين و26 عمود بلفة. السطر التالت بدايته بترتفعي سلسلتين وهنشتغل على أول عمودين على كل عمود عمود، على أول عمود عمود وعلى التاني عمود، وبنزود على التالت نشتغل عليه عمودين، 1 2. على نفس العمود بنشتغل عمودين. تمام، هيمشي معنا السطر كله بنفس الطريقة. تشتغلي على أول عمود عمود وعلى التاني عمود والتالت بتشتغلي عليه عمودين، 1 2. هتكرري كده لحد آخر السطر، عمود عمود وعلى التالت عمودين. آخر السطر التالت بعد ما كررتي في آخر السطر هيبقى عندك عمودين. هتقفلي بمنزلقة على العمود الأول، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وبتقفلي بمنزلقة على أول عمود،
وبكده السطر التالت كان عندنا فيه ارتفاع سلسلتين زائد 32 عمود بلف. السطر الرابع بدايته بترتفعي سلسلتين، وهتشتغلي على أول عمودين على كل عمود عمود واحد، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي العمود التاني. العمود التالت بتشتغلي عليه عمودين، يعني زي السطر اللي تحت كده التزايد بنفس الطريقة. هيمشي كل السطر كله عمودين على كل عمود عمود واحد اتنين، وعلى العمود التالت بتشتغلي عمودين واحد اتنين. هتشتغلي كده بنفس الطريقة عمودين على كل عمود عمود، وعلى التالت بتشتغلي عمودين. تمام. بعد ما قررتي وصلتي لاخر السطر، في اخر السطر هيبقى عندك عمودين على عمود، واخر عمود هيبقى عليه عمود واحد بس. تمام. هتقفلي بمنزلقة على اول عمود، تسيبي ارتفاع السلسلتين وبتقفلي بمنزلقة على اول عمود. كده السطر الرابع عندنا فيه ارتفاع السلسلتين زائد 45 عمود بلف. تمام. وده المقاس يلبس 37 38. لو انت حبيتي تشتغلي المقاس اكبر، فانا في السطر الجاي هشتغل السطر كله عبارة عن اعمدة. انت بقى هتشوفي عايزة تزودي كام عمود، يعني تشوفي كده واحد اتنين تلاتة، مثلا التلات أعمدة بيعملوا سنتي، بتشوفي عايزة تزودي كام سنتي وبتزودي بعدد الأعمدة. لو عايزة سنتي هتزودي تلاتة، لو عايزة اتنين سنتي هتزودي ستة، وهكذا بتزوديهم بقى على مسافات متباعدة. تمام. فأنا دلوقتي هشتغل السطر الخامس كله عبارة عن أعمدة، مفيش أي تزايد. هرتفع السلسلتين واشتغل على كل عمود من 45 عمود واحد، العمود التاني، وهكرر كده لحد آخر السطر على كل عمود عمود. المقاس ده يلبس من أول 36 لحد 38. بعد ما اشتغلتي السطر كله أعمدة على كل عمود عمود، بتقفلي المنزلقة على أول عمود. كده عدد الأعمدة ثابت معانا هما ارتفاع السلسلتين وال45 عمود. أما انت لو زودتي في عدد الأعمدة فهيطلع معاكي عدد الأعمدة أكبر. تمام. كده احنا اشتغلنا 5 سطور. ابتداء من السطر الجاي هنشتغل في الغرزة. ده كده شكل الغرزة. احنا عندنا الغرزة بتبقى في وش الرجل من قدام، وبنشتغلها على 21 عمود. تمام. عندنا 45 عمود، هنطرح منهم ال21 هيتفضل 24. فهنشتغل في أول السطر ارتفاع سلسلتين و12 عمود، وبعدين الغرزة، وبعدين ال12 عمود. ال12 عمود اللي في الأول وال12 عمود اللي في الآخر دول هيبقوا في قدم الرجل من تحت، أما الغرزة على ال21 عمود اللي في وش القدم. تمام. انت بقى لو مزودة في عدد الأعمدة هتعملي نفس الكلام برضو، هتطرحي ال21 من عدد الأعمدة، والناتج اللي يطلع لك بتقسميه على 2، نص في أول السطر بتشتغليه ونص في آخر السطر. دلوقتي هنشتغل السطر الأول من الغرزة. هترتفعي سلسلتين، وأنا هنا هشتغل 12 عمود واحد اتنين، هكملهم 12 عمود وارجعلك، وانت هتشتغلي نص عدد الأعمدة اللي طلعت. أنا كده اشتغلت ارتفاع السلسلتين و12 عمود، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة 10 11 12. عدد الأعمدة هيختلف عني لو مزودة. تمام. بعد كده هنشتغل في الغرزة. الغرزة هتاخدي لفة على الإبرة وتسيبي عمود اتنين، وعلى التالت هتشتغلي 3 أعمدة، واحد اتنين تلاتة. يبقى احنا كده سيبنا عمودين، وعلى التالت اشتغلنا 3 أعمدة. تاخدي لفة على الإبرة وترجعي على أول عمود، تدخلي كده على أول عمود وتسحبي اللفة وتشتغلي العمود، تاخدي لفتين، تدخلي كده على أول عمود، يعني بنسيب العمود التاني. تمام. تسحبي اللفة وتاخدي لفتين لفتين. ده كده اسمه عمود مايل، زي ما انت شايفة مايل معانا كده. الغرزة دي اللي بتتكرر معانا في وش القدم، وبتتكرر 7 مرات. هتاخدي لفة على الإبرة، تسيبي عمود اتنين، وعلى التالت بتشتغلي 3 أعمدة، واحد اتنين تلاتة. تاخدي لفة على الإبرة وبتروحي على أول عمود. احنا سايبين عمودين، العمود التاني ده ما بنشتغلش عليه، بنروح على أول عمود سيبناه نشتغل عليه عمود. فالعمود لما بنشتغل عليه كده بيطلع معانا عمود مايل بالشكل اللي انت شايفاه. هتكرري تسيبي عمود اتنين، وعلى التالت 3 أعمدة، واحد اتنين تلاتة. تاخدي لفة على الإبرة وتروحي على أول عمود، تدخلي عليه كده وتشتغلي عليه عمود.
فالعمود بيبقى مايل بالشكل ده. هتكرري كده والغرزة بتتكرر معانا 7 مرات. انا هشتغلها مرة وانت بتكرري لحد ما يكملوا 7. سيبي عمود 2 وعلى التالت بتشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3. تاخدي لفة على الإبرة وتروحي على أول عمود سيبناه تشتغلي عليه عمود. تمام. احنا كده كررناها اشتغلنا مع بعض 4 مرات. هتشتغلي لحد ما يكملوا 7 مرات. كده الغرزة اتكررت معانا 7 مرات. الغرزة اهي بدايتها أول واحدة اهي 1 2 3 4 5 6 7. تمام. بعد ما كررناها المرة السابعة بنبدأ نشتغل على كل عمود عمود. هتشتغلي على أول عمود يقابلك. تمام. هتشتغلي على أول عمود عمود وتبدأي كده تشتغلي على كل عمود عمود وهيطلع لك عدد الأعمدة نفس عدد الأعمدة اللي في الأول، أو لو كان طلع معاكي العدد فردي هيبقى زيادة عمود أو ناقص عمود. تمام. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد الآخر. أنا كده اشتغلت من بعد الغرزة 12 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. تمام. انت هيطلع لك نص عدد الأعمدة اللي قسمتيه على 2 وطلع لك النص. تمام. ممكن لو طلع لك النص زي ما بقول لك عدد فردي، يعني نفترض ان كان طلع النص عندي 25 مش 24، فكنت هشتغل 12 عمود في الأول و13 في الآخر. تمام. انت برضه بتعملي كده. آخر السطر هتقفلي بمنزلقة على العمود، العمود الأول. يبقى ده كده شكل الغرزة، بيبقى في قدم الرجل من قدام، أما من ورا كده بيبقى كله عبارة عن أعمدة. دلوقتي هنشتغل السطر التاني من الغرزة، والسطر التاني من الغرزة هنبان بقى بنشتغلها ازاي. هو السطر اللي هشتغله معاكي ده هو اللي هتكرريه لحد ما توصلي للمقاس الجزء اللي هقولك عليه. يبقى احنا بداية كل سطر بترتفعي سلسلتين وبتشتغلي على كل عمود عمود لحد آخر عمود قبل الغرزة. فأنا هشتغل هنا 12 عمود على كل عمود عمود. يبقى انت هتشتغلي في أول كل سطر ارتفاع السلسلتين وعلى كل عمود عمود لحد آخر عمود قبل الغرزة. كده أنا اشتغلت على 12 عمود على كل عمود عمود، آخر عمود على العمود اللي قبل الغرزة. دلوقتي هنشتغل في الغرزة، والغرزة اللي أنا هشتغلها معاكي ده هو ده السطر اللي هيفضل يتكرر معاكي. تمام. هنا احنا اشتغلنا على العمود 3 أعمدة. هتسيبي أول عمود منهم والتاني وعلى التالت بتشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3. تاخدي لفة على الإبرة وترجعي على أول عمود سيبناه، يعني زي تحت بس هنا بقى بنشتغل فوق الغرزة. تمام. تروحي على أول عمود تشتغلي عليه عمود، فبيطلع العمود معاكي مايل بالشكل ده. بنكرر، احنا بنشتغل على ال3 أعمدة مش بنشتغل على العمود المايل ده. هتسيبي أول عمود والتاني وتروحي على العمود التالت اللي اشتغلنا، كنا تحت على العمود 3 أعمدة، هو ده العمود التالت. هتشتغلي عليه 3 أعمدة. 1 2 3. وبتاخدي لفة على الإبرة وتروحي على أول عمود. تمام. يعني بنسيب العمود اللي في النص، تشتغلي على أول عمود عمود فبيبقى معاكي العمود مايل، تبقى الغرزة فوق بعض بالشكل. هكررها معاكي مرة وانت بتكرريها هي. يبقى احنا مش بنشتغل على العمود يعتبر الربع ده. تمام. مش بنشتغل عليه، احنا بنسيب أول عمود والتاني وعلى التالت بنشتغل 3 أعمدة. 1 2 3. نرجع على أول عمود، نسيب التاني ده مش بنشتغل عليه، يبقى احنا مش بنشتغل لا على التاني ولا على الربع المايل، نشتغل على أول عمود عمود فبيبقى مايل بالشكل ده. تمام. هتكرري كده لحد ما توصلي لحد الغرزة رقم 7. بعد ما اشتغلتي على كل غرزة نفس الغرزة بالشكل الجميل ده. تمام. هنبدأ بقى نشتغل في الأعمدة اللي بتبقى في آخر السطر، فبتسيبي العمود اللي هو المايل ده ما بنشتغلش عليه، تروحي على أول عمود من الأعمدة. تمام. اللي هي في ظهر في الرجل من تحت. تمام. هتشتغلي كده على كل عمود عمود. أنا هشتغل 12 عمود لحد آخر عمود هيبقى عندي 12. انت هيبقى عندك عدد الأعمدة اللي طلع لك. تمام. فانت دلوقتي هيبقى عندك في أول السطر ارتفاع سلسلتين والأعمدة اللي متعودة عليها، وبرضه في آخر السطر هيبقى عندك الأعمدة هي نفس العدد، لا بيقل ولا بيزيد. آخر السطر بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود بتقفلي بمنزلقة
على اول عمود. يبقى بداية اول كل سطر ارتفاع سلسلتين، وبتشتغلي على كل عمود عمود. لما بتيجي عند الغرزة بتشتغلي على تالت عمود 3 أعمدة، وترجعي على اول عمود تشتغلي العمود، فبيبقى مايل معاكي كده. بتكرري كده لحد ما توصلي لحد الغرزة، بتسيبي العمود وبتشتغلي بقى ابتداء من على اول عمود من عدد الاعمدة اللي عندك على كل عمود عمود، وفي اخر السطر بتقفلي بمنزلقة. بتكرري في عدد سطور الغرزة دي لحد ما توصلي لحد الجزء ده من القدم. تمام، زي ما انت شايفة الجزء ده كده. هتكرري بقى عدد السطور حسب سمك الخيط وحسب المقاس اللي انت عايزاه. انا هكرر وارجع لك، اهم حاجة تبقي وصلتي للجزء ده كده. انا كده اشتغلت لحد ما كملتهم 9 سطور من الغرزة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. انت عدد السطور عندك هيطلع اكتر او اقل حسب المقاس وحسب سمك الخيط اللي بتشتغلي بيه. بعد ما بتوصلي لحد اخر السطر بتاخدي لفة على الابرة وتسحبي الخيط وبتقصيه، والخيط ده هناخده معانا واحنا بنشتغل كده نقفله تحت الشغل. كده احنا خلصنا الجزء الاول من السليبر، وهنبدأ في الجزء التاني. والجزء التاني هيبقى عبارة عن قدم الرجل من تحت والجنبين. تمام، هيبدأ السطر معانا من على العمود الاول في الغرزة التانية، وينتهي عند العمود الاخير في الغرزة التانية برضو في الجنب ده. تمام، هيبقى عبارة عن الجنب وبعدين القدم من تحت والجنب، وهنبقى سطور رايح جاي زي ما قلت لك. فانت هنا لو عندك ماركر او لو هتبدأي معايا بقى تبقي عارفة بدأتي منين، هتسيبي الغرزة الاولى والتانية هتحطي العلامة على أول عمود منها، وده هيبقى بداية السطر معانا. تمام، هتروحي على الجنب التاني هتسيبي أول غرزة وتحطي العلامة على آخر عمود اللي هو كان العمود المايل. تمام، وده هيبقى آخر عمود معانا في السطر. والجزء ده هو اللي هنسيبه مش هنشتغل عليه، ده هيبقى قدم الرجل من قدام. لو انت بقى بتشتغلي المقاس كبير فممكن ترحلي كده، ان انت بدل ما يبقى اول السطر عندك على العمود الاول يبقى على التاني او على التالت. تمام، عشان تسيبي مسافة اكبر شوية لقدم الرجل من قدام. اما لو شغالة زي او مقاس اصغر فبتسيبي المسافة دي بس. السطر هيبدأ معانا من على العمود اللي هو حطينا عليه العلامة. تمام، هتدخلي الإبرة كده وتسحبي اللفة، بتكوني عاملة عقدة البداية تسحبيها وبترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع للسطر مش بيتحسبوا معانا عمود. بعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود. على أول عمود بتدخلي تاني وتشتغلي عليه عمود، وبتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي من ورا. على العمود اللي بعده عمود، على العمود اللي بعده عمود. احنا عندنا الغرزة كانت عبارة عن 4 أعمدة، بتشتغلي على كل عمود منهم عمود، تتنقلي على الغرزة اللي بعدها. يعني احنا هنا بنشتغل في الأول على الغرزتين، هتشتغلي على كل عمود من الأربعة عمود. تمام، كده احنا اشتغلنا وده الجنب عندنا. بعد كده هنشتغل بقى على الأعمدة اللي كانت عندنا في قدم الرجل من تحت على كل عمود عمود. خلاص بقى الخيط ده قفلناه تحت الشغل، فهتبدأي تشتغلي على كل عمود عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود، وانا هاجي اشتغل معاكي العمود اللي هيبقى في قفلة السطر. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود احنا هنا وصلنا لقفلة السطر. هنشتغل عمود تحت المنزلقة عشان ما يبقاش فيه فراغ في الجزء ده. هتدخلي كده تحت المنزلقة اللي قفلتي بيها السطر وتشتغلي عمود. تمام، اشتغلنا العمود هنا عشان ما يبقاش فيه فراغ، عشان لو اتنقلنا على اول عمود على طول هيبقى فيه فراغ هنا. تمام، بعد كده بقى بترجعي تشتغلي على كل عمود عمود، تاخدي معاكي الخيط تحت الشغل، هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للغرزة. هتشتغلي على الأعمدة الأربعة على كل عمود عمود، وبعدين تشتغلي على الأعمدة الأربعة بتوع الغرزة التانية على كل عمود عمود. آخر عمود هتشتغليه على العمود اللي كان مايل معانا اللي على العلامة. تمام، أنا كده اشتغلت على كل عمود عمود، وآخر عمود اشتغلته على العمود اللي كنت حاطه عليه العلامة. تمام، في الجزء ده أنا كده من أول عمود لحد آخر عمود بقى عندي ارتفاع سلسلتين و41 عمود. كان عندي هنا 12 عمود و12 عمود، يعني 24 زادوا عمود اللي هو العمود رقم 25. تمام، وهنا زادوا 8 من الجنب ده و8 من الجنب ده، فبقوا 41. انت عندك عدد الأعمدة هيطلع حسب المقاس اللي انت شغالاه او حسب ما بدأتي السطور من تحت. تمام، زي ما انت شايفه ده كده وش الرجل من قدام ما بنشتغلش عليه. بداية السطر اهي كانت ونهايته اهي. هو ده السطر بقى اللي بيفضل يتكرر معاكي لحد ما بتوصلي لحد الجزء اللي هقولك عليه. بداية السطر بتبقى ارتفاع سلسلتين، والسلسلتين دول مش بيتحسبوا معانا عمود، فبتلفي الشغل
وبتشتغلي على أول عمود عمود. تمام، هتشتغلي كده على أول عمود عمود، على التاني عمود. يبقى احنا بدأنا أول عمود من على أول عمود، السلسلتين دول سلسلتين ارتفاع بس. هتشتغلي كده على كل عمود عمود، وآخر عمود بتشتغلي عليه بتشتغلي على العمود. احنا هنا مش بنشتغل على ارتفاع السلسلتين، بنشتغل على آخر عمود على العمود. هتشتغلي كده على آخر عمود وارجع أكمل معاكي. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، آخر السطر بتشتغلي على آخر عمود اهو، على آخر عمود عمود، ومش بنشتغل على ارتفاع تاني سلسلة، يعني السلسلتين دول ارتفاع بس، فبيبقى هو السطر اللي بيتكرر معاكي ارتفاع سلسلتين. وبتشتغلي على أول عمود عمود، وبعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد آخر عمود بتشتغلي عليه، وما بتشتغليش على ارتفاع السلسلتين. تمام، هتكرري كده في السطر ده لحد ما توصلي ان انت تبقي سايبه قيمه 3 سطور لحد ما توصلي لقدم الرجل من الاخر. تمام، يعني احنا هنا كده هنشتغل لحد ما نوصل ان احنا نبقى سايبين قيمه 3 سطور، عشان دول اللي هنعمل فيهم تناقص، عشان ما يبقاش فيه جزء في السليبار من تحت. تمام، فانا هنا اشتغلت 11 سطر، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وبعدين اشتغلت الثلاث سطور التناقص 1 2 3. تمام، انت عندك عدد السطور هيبقى اكتر او اقل حسب المقاس زي ما قلت لك وحسب سمك الخيط. اهم حاجه تبقي سايبه تشوفي كده الثلاث سطور دول عملوا عندك مسافه قد ايه، وتسيبي قيمتها كده، هم دول اللي هنعمل عليهم التناقص في اخر السطر. تمام، فانا دلوقتي هكمل السطور دي 11 سطر وارجع لك. أنا كده كملتهم 11 سطر من الأعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. انت عدد الأعمدة عندك هيطلع حسب المقاس وحسب سمك الخيط. تمام، سبت قيمة 3 سطور اللي هنشتغلهم مع بعض دلوقتي وهنعمل فيهم التناقص. فأنا عندي هنا عدد الأعمدة ارتفاع سلسلتين زائد 41 عمود، هطرح منهم 6 أعمدة ودول اللي هعمل عليهم التناقص في النص. تمام، بعد ما اطرح ال6 أعمدة هيبقى اللي فاضل عندي 35 عمود، هقسمهم على 2 فهيطلع النص 17 ونص. هعمل في الأول 17 عمود، وبعد ال6 أعمدة اللي هعمل عليهم تناقص هعمل ال18، يعني العمود اللي اتقسم بالنص ده هعمله في الآخر. تمام، انت بقى هتعملي نفس الكلام، هتشوفي عدد الأعمدة عندك قد ايه وتطرحي منهم ال6، والناتج اللي هيطلع لك هتقسميه على 2. هتشتغلي نصه في الأول وبعدين تعملي التناقص وبعدين تشتغلي النص التاني. لو طلع لك العدد فردي فالعمود الزيادة ده بتخليه في آخر السطر. تمام، فأنا دلوقتي هرتفع سلسلتين، وده كده أول سطر معايا في التناقص، وهشتغل 17 عمود على كل عمود عمود. أول عمود بنشتغله على أول عمود. تمام، ارتفاع السلسلتين وأول عمود على أول عمود. هتشتغلي بعد كده على كل عمود عمود، فأنا هشتغل 17 عمود اللي هو النص اللي طلع لي بعد ما طرحت ال6. هتشتغلي كده لحد أنا كده اشتغلت ارتفاع سلسلتين و17 عمود على كل عمود عمود. التناقص اللي هعمله على ال6 أعمدة بإني هشتغل على كل عمود من ال6 غرزة حشو. هنشتغل كده 6 غرز حشو على كل عمود غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6. كده اشتغلنا 6 غرز حشو على كل عمود غرزة حشو. هنرجع بقى نشتغل نص عدد الأعمدة اللي طلعلك، فأنا هشتغل 18 عمود زي ما قلت لك. طلع عندي النص عدد فردي ففي عمود زيادة، فده بنخليه في آخر السطر عشان هنا بيبقى فيه ارتفاع سلسلتين فيبقوا متوازنين مع بعض كده. تمام، هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد آخر السطر، بتقفلي آخر عمود بتشتغليه على العمود، وبعد كده بقى السطر التاني بالتناقص هترتفعي سلسلتين وتشتغلي على كل عمود عمود لحد آخر عمود قبل غرزة الحشو. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وارتفعتي سلسلتين للسطر اللي بعده واشتغلتي على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل غرزة الحشو، احنا هنا هنعمل تناقص بان احنا هنجمع كل غرزتين حشو هنخليهم يبقوا غرزة واحدة بس. فعلى اول غرزة حشو هتدخلي كده وتسحبي اللفة وتسيبيها على الابرة، على التانية بتدخلي وتسحبي اللفة وتسيبيها على الابرة، وبعدين بتاخدي التلات لفات مع بعض كده اختصرناهم لغرزة حشو واحدة. على التالتة بتدخلي وتسحبي اللفة، وعلى الرابعة بتدخلي وتسحبي اللفة وبتاخدي التلات لفات مع بعض كده اختصرناهم لغرزة واحدة. نفس الكلام على الخامسة وعلى الست، وتسحبي كده وتاخدي التلات لفات، فكده اختصرنا ال6 غرز حشو وبقوا 3. 1 2 3.
بعد كده هترجعي تشتغلي على كل عمود عمود، هتشتغلي كده على كل عمود من الأعمدة عمود لحد آخر عمود، وترتفعي السلسلتين وتشتغلي على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل غرزة الحشو. كده احنا اشتغلنا لحد آخر السطر وارتفعنا للسطر اللي بعده اللي هو التالت في التناقص. ده آخر سطر معانا في التناقص. احنا هنا بقى عندنا رؤوس ل3 غرز حشو. بعد ما اشتغلتي العمود هنجمع ال3 غرز حشو دول في غرزة واحدة، فهتدخلي كده على كل غرزة من ال3 تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة. كده أول واحدة، كده 2 وكده 3، فبقى عندنا 4 لفات على الإبرة هناخدهم مع بعض كده بسحبة واحدة، وتضيقي ايدك كده وترجعي بقى تشتغلي على كل عمود عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد الآخر، وده كده آخر سطر معانا. تمام، هتشتغلي كده لحد آخر عمود. بعد ما اشتغلتي لحد آخر السطر زي ما انت شايفة كده احنا الجزء اللي في النص ده نازل معانا لتحت، فلما بنيجي نقفل ما بيبقاش فيه بوز في السيليبار من ورا. تمام، دلوقتي بقى هنقفل الجزء ده كده، هتخلي الشغل كده قدامك. تمام، ده كده وش الشغل، وهتتني الشغل بالطريقة دي. تمام، وبعد كده هنقفل، ولما هنقفل هيبقى التقفيل عندنا من جوه، فعشان كده بقولك تخلي الوش كده قدامك، وبعد ما نقفل ونيجي نعدل الشغل هيبقى من ورا كده مفيش تقفيل، هيبقى التقفيل من جوه. تمام، هتدخلي كده على اول عمود وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة وتقفلي عليه، وهنبتدي هنقفل أول عمود في أول عمود من الجنب التاني. فهتدخلي الإبرة كده على أول عمود وتدخليها على أول عمود في الناحية التانية. تمام، اللي هو يعتبر كان آخر عمود معانا. هتدخلي كده وتسحبي اللفة وتاخدي اللفتين مع بعض. بنقفل بغرز حشو، عايزة تقفلي بمنزلقات قفلي. تمام، هتدخلي على العمود التاني بالإبرة، وبتدخلي بالإبرة على العمود التاني اللي في الجنب التاني، تسحبي الخيط وتشتغلي غرزة الحشو على العمود التالت وعلى العمود التالت اللي في الناحية التانية، وتخلي الأعمدة كده قدام بعض عشان ما يكشكش منك في الجزء ده. تمام، يبقى احنا بندخل بالإبرة على العمودين، العمود التالت من هنا والعمود التالت اللي في الجنب التاني، العمود الرابع من هنا والعمود الرابع اللي في الجنب التاني، تبقي مظبطة كده شغلك، ونشتغل غرزة الحشو. تمام، فبيبقى التقفيل عندنا كده من الظهر بالشكل ده كده هيبقى الوش بتاع الشغل. اما احنا كده بنقفل على الظهر زي ما انت شايف. هتقفلي كده لحد الآخر ونرجع نكمل. بعد ما قفلتي بنفس الطريقة اللي قفلتها معاكي وصلنا كده للآخر، فاحنا كده على آخر عمود من الجنب ده وآخر عمود من الجنب التاني. هتسحبي الخيط كده وتعدي من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة وتاخدي لفة على الإبرة، وبتسحبي الخيط كده وبتخلي حتة خيط صغيرة عشان تقفلي بيها، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد ما بتقصي الخيط بتثبتي اللفة لتحت. تمام، وبعد كده بقى بتقفليه بإبرة التقفيل تحت غرز الحشو. دلوقتي بقى هنعدل الشغل، فزي ما انت شايفة كده عندنا الدوران ده بيخلي مفيش بوز من ورا، وزي ما انت شايفة التقفيل شكله حلو وجميل. دلوقتي بقى هنشتغل الجزء التالت. احنا كده اشتغلنا الجزء الأول اللي كان فيه الغرزة والجزء التاني اللي كان أعمدة، ودلوقتي هنشتغل الرقبة. هتعملي عقدة البداية. تمام، وهنشبك عقدة البداية على ارتفاع السطر. احنا هنا بيبقى عندنا مرة ارتفاع السطر سلسلتين، ومرة اللي هو كان آخر السطر بيبقى عمود، فهنشتغل جوه كل ارتفاع عمودين. تمام، هتدخلي كده تنزلي تحت الارتفاع اللي هو السلسلتين وتسحبي الخيط وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، تدخلي تاني تشتغلي عمود، فكده جوه الارتفاع اشتغلنا عمودين. تمام، الارتفاع اللي تحته اللي هو العمود هتشتغلي فيه عمودين، 1 2. احنا عندنا ارتفاع السطر هنا اهو كان سلسلتين، بتنزلي تحت السلسلتين تشتغلي عمودين. السطر اللي بعده اللي هو كان نهاية السطر، فعندنا الارتفاع فيه عمودين، الارتفاع فيه عمود، فهتشتغلي تحته عمودين. تمام، وهتكملي بنفس الطريقة كده تحت كل ارتفاع بتشتغلي عمودين. تمام، لحد ما توصلي لحد آخر عمود بتشتغلي تحته عمودين، وبعد كده بقى عندك الأعمدة اللي هي بتاعت الغرزة بتشتغلي على كل عمود من ال4 عمود. تمام، وبعد كده بتلفي وبتشتغلي تحت كل ارتفاع عمودين لحد آخر السطر. أنا كده اشتغلت تحت كل ارتفاع عمودين، ولما وصلت لآخر عمود اشتغلت تحته عمودين، وهنا اشتغلت على رابع عمود اللي هو العمود المايل عمود، وبعد كده اشتغلت على أعمدة الغرزة على كل عمود عمود. اتنقلت بعد كده واشتغلت العمودين تحت ارتفاع السلسلتين،
وكررت كده تحت كل ارتفاع عمودين. تمام، وصلت كده لاخر عمود اشتغلت تحته عمودين، وهنشتغل بقى عمود على ايه، على مطرح ما قفلنا الغرزة، من مطرح ما قفلنا السليبر من الظهر عشان يبقى مفيش فراغ. تمام، وهتقفلي بمنطلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. انا هنا عندي عدد الاعمدة زوجي. تمام، لازم يبقى عدد الاعمدة زوجي عشان السطر الجاي هنشتغل بغرزة العمود الامامي والعمود الخلفي، فتطلع الغرزة مظبوطة معانا. لو انت بقى عديتي عدد الاعمدة وطلع معاكي العدد فردي، فبتقفلي على اول عمود. تمام، فكده بيبقى عندك العدد زوجي. تمام، ما بتزوديش بقى عمود ولا حاجة، بتقفلي على العمود، فلما بتقفلي على العمود بيبقى العدد زوجي. ودلوقتي هنشتغل بغرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي عشان الرقبة تتضم معانا الغرزة دي كده. تمام، أول حاجة هنشتغل عمود أمامي، فالعمود الأمامي بتنزلي كده تحت ارتفاع السلاسل، أو لو قفلتي على العمود بتدخلي كده في الإبرة في ظهر العمود وتسحبي الخيط وتقفلي على اللفتين مع بعض. دي كده غرزة حشو. بعدها بتشتغلي سلسلتين، فكده يعتبر اشتغلنا العمود الأمامي، باين معانا عمود أمامي وبارز لبعض. بعد كده هتشتغلي العمود الخلفي. العمود الخلفي بتدخلي كده في ظهر الشغل وتعدي الإبرة من قدام العمود وتسحبي الخيط وتاخدي لفتين. مرة هنشتغل عمود خلفي ومرة عمود أمامي. كده اشتغلنا الخلفي، هنشتغل الأمامي. الأمامي بتبقى الإبرة هي اللي قدام الشغل، وبتعدي كده الإبرة من ورا العمود وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود عادي، تاخدي لفتين. كده عمود أمامي بارز لبره. العمود اللي بعده خلفي زي ما انت شايفة كده، دي كده طريقته. هتشتغلي مرة عمود أمامي ومرة عمود خلفي. عمود أمامي اللي بعده بيبقى خلفي، عمود أمامي اللي بعده خلفي. هتكرري كده لحد الآخر. هتشتغلي على العمود عمود أمامي والعمود اللي بعده عمود خلفي لحد آخر السطر. أنا كده كررت عمود أمامي واللي بعده عمود خلفي لحد آخر السطر، وعشان العدد زوجي في آخر السطر عندنا عمود خلفي، واحنا كنا شغالين في الأول غرزة حشو سلسلتين، دول كانوا بيعتبروا العمود الأمامي. فهتقفلي على تاني سلسلة، تدخلي كده على تاني سلسلة، هتسيبي الأولى والتانية اللي هي اللي فوق بقى، تدخلي تقفلي على اللي فوق. كده قفلنا بمنزلق. بعد كده هنكرر السطر ده، هنشتغل على العمود الأمامي عمود أمامي وعلى العمود الخلفي عمود خلفي. هتدخلي كده في ظهر السلاسل اللي هي تعتبر العمود الأمامي وتسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين، وبعدين بتشتغلي سلسلتين. ده كده العمود الأمامي في أول السطر. عندنا الخلفي هنشتغل عليه عمود خلفي، الأمامي هنشتغل عليه عمود أمامي، الخلفي عليه عمود خلفي، الأمامي أمامي. هو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. هتشتغلي على العمود الأمامي عمود أمامي وعلى العمود الخلفي عمود خلفي. هتكرري كده لحد الآخر. أنا هنا اشتغلت 3 سطور الرقبة، سطر اللي هو الأعمدة العادية وسطرين اللي هي غرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي. يعني هكمل السطر ده كده ويبقى خلص معايا. انت بقى عايزة تطولي الرقبة عن كده، عايزة تشتغلي 3 سطور 4 سطور زي ما انت شايفة كده. أنا كده طول الرقبة معايا، طول الرقبة معايا لحد الجزء ده. تمام، انت بقى لو حبيتي تطولي الرقبة شوية عن كده فبتزودي سطر أو 2 أو 3 براحتك. هي عندنا الرقبة واسعة، وكل ما هتطلع معاكي هتضيق، بس مش هتضيق قوي. تمام، عشان الجزء ده عندنا كبير. تمام، انا هكمل لحد الاخر وارجع لك. انا كده اشتغلت لحد اخر السطر، فالغرزه اللي هي العمود الامامي والعمود الخلفي اتكررت معايا سطرين. تمام، انت بقى بتكرري لحد طول الرقبه اللي انت عايزاه، او لو هي واسعه معاكي فبتزودي سطرين او 3 فبتضيق. تمام، اخر السطر بعد ما بتقفلي على تاني سلسله من سلاسل الارتفاع، بعد ما بتخلصي خالص تاخدي لفه على الابره وتسحبي الخيط وبتقصيه، وبتسيبي حته خيط صغيره عشان نقفل بيها. بعد ما قصيتي الخيط بتنزلي اللفه لتحت كده عشان تبقى في سوا السطر، وبإبرة التقفيل بتقفليه تحت الأعمدة. ده كده شكل السليبر في اللبس. تمام، ودي كده الفردة اللي أنا اشتغلتها معاكي. الفردة بقى اللي كنت شغاليها قبل كده كنت مركبة فيها فيونكة شكلها جميل زي ما انت شايفة، بتدي منظر حلو جدا. دي كده شكل الفيونكة. تمام، انت هنا عندنا فردة يمين وفردة شمال، فبتركبي مرة الفيونكة على الغرزتين اللي في الآخر، تمام، ومرة على الغرزتين اللي في الأول. يعني هنا لما هتيجي تركبيها بقى هتركبيها على الجزء ده كده عشان تبقى فردة يمين وفردة شمال. أما فيديو الفيونكة فإن شاء الله أنا عاملة لها فيديو، أول ما ينزل الفيديو ده هبدأ في تحميله وهنزله على طول. فوانت شغالة في السليبر كده هكون نزلت فيديو الفيونكة. تمام،
ودلوقتي أسيبكم في رعاية الله لحد ما نتقابل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.